انتقل إلى رحمة الله الكاتب السعودي سعيد البشري صاحب مقالة عند موتي لن أقلق ولن أهتم بجسدي البالي. بالله ركزوا على الكلام في آخر المقالة لعلها تكون عظة وعبرة للناس اللي نفوسهم ضعيفة يرون الدنيا وينسون الآخرة. فيكمل ويقول: فإخواني من المسلمين سيقومون باللازم، وهو يجردونني من ملابسي، يغسلونني، يكفنونني، يخرجونني من بيتي، يذهبون بي لمسكني الجديد وهو القبر، وسيأتي الكثير لتشييع جنازتي، بل سيلغي الكثير منهم أعماله ومواعيده لأجل دفني، وقد يكون الكثير منهم لم يفكر في نصيحتي يوما من الأيام. أشيائي سيتم التخلص منها، مفاتيحي، كتبي، حقيبتي، أحذيتي، ملابسي، وهكذا. وإن كان أهلي موفقين فسوف يتصدقون بها لتنفعني. فتأكدوا بأن الدنيا لن تحزن علي، ولن تتوقف حركة العالم، والاقتصاد سيستمر، ووظيفتي سيأتي غيري ليقوم بها، وأموالي ستذهب حلالا للورثة، بينما أنا الذي سأحاسب عليها. القليل والكثير، النقير والقطمير، وإن أول ما يسقط مني عند موتي هو اسمي. لذلك عندما أموت سيقولون عني: أين الجثة؟ ولن ينادوني باسمي. وعندما يريدون الصلاة علي سيقولون: أحضروا الجنازة، ولن ينادوني باسمي. وعندما يشرعون بدفني سيقولون: قربوا الميت، ولن يذكروا اسمي. لذلك لن يغرني نسبي ولا قبيلتي، ولن يغرني منصبي ولا شهرتي. فما أتفه هذه الدنيا، وما أعظم ما نحن مقبلون عليه. فيا أيها الحي الآن، اعلم أن الحزن عليك سيكون على 3 أنواع. الناس الذين سيعرفونك سطحيا سيقولون مسكين، أصدقائك سيحزنون ساعات أو أيام ثم يعودون إلى حديثهم بل وضحكهم. 3 الحزن العميق في البيت، سيحزن أهلك أسبوعا، أسبوعين، شهرا، شهرين، أو حتى سنة، وبعدها سيضعونك في إرشيف الذكريات. انتهت قصتك بين الناس، وبدأت قصتك الحقيقية وهي الآخرة. لقد زال عنك الجمال والمال والصحة والولد، فارقت الدور والقصور والزوج، ولم يبقى معك إلا عملك، وبدأت الحياة الحقيقية. والسؤال هنا: ماذا أعددت لقبرك وآخرتك من الآن؟ هذه حقيقة تحتاج إلى تأمل. لذلك احرص على الفرائض، النوافل، صدقة السر، عمل صالح، صلاة الليل، لعلك تنجو. إن ساعدت على تذكير الناس بهذه المقالة وأنت حي الآن، ستجد أثر تذكيرك في ميزانك يوم القيامة بإذن الله. وذكر فإن الذكرى تنفع المؤمنين. لماذا يختار الميت الصدقة لو رجع للدنيا؟ كما قال تعالى: رب لولا أخرتني إلى أجل قريب فأصدق. ولم يقل لأعتمر أو لأصلي أو لأصوم. قال العلماء: ما ذكر الميت الصدقة إلا لعظيم ما رأى من أثرها بعد موته. فأكثروا من الصدقة. ومن أفضل ما تتصدق به الآن 10 ثواني من وقتك لنشر هذا الكلام بنية النصح، فالكلمة الطيبة صدقة.